يعني عندي أسئلة كثيرة، ولكن اليوم أنت ستسافر إلى وطنك، فأنا بس السؤال الأخير لو سمحت. أنت ما شاء الله باعتبارك مدرسا للأدب العربي وخبيرا في الدراسات الإسلامية، وأيضا أنت يعني ولدت في بيت، أنت كما قلت يعني ملحد يعني صح، قريب من الإلحاد، وأنت تسكن في بيئات معظم الناس هم لا يؤمنون بأي دين، أظن هكذا صح؟ سيكون لديك إن شاء الله إذن معرفة جيدة بالإلحاد صح؟ سؤالي هو ما هي الأسس العلمية والفكرية والنفسية للإلحاد الحديث؟ إلحاد يعني atheism أو new atheism. ما هي الأسس العلمية والفكرية، ولماذا لا يؤمنون بالله وبالخالق وبعث الموت؟ يعني من ناحية الإلحاد بمعنى الإلحاد عن إنه كان الواحد له دين من قبل وألحد عن، يعني هذا الشيء. والشيء الثاني انه الواحد انه ليس له دين يعني من البدايه، فليس له يعني ثقه. يعني الالحاد بمعنى الالحاد عن، هذا قرار سياسي، يعني هذا قرار سياسي اجتماعي، انه انا اريد ان اغير موقفي يعني وايماني مثلا. وهذا الشيء يعني أنا لا أستطيع أن أعطي أي تحليل أو استشارة، لأنه حرية يعني لا أستطيع أن أقول ما هو يعني صحيح للآخرين. الإلحاد بمعنى يعني ممكن المعنى الذي تقصده يعني عدم الدين وعدم الإيمان. يعني الجواب يعني لازم يكون جواب ثقافي، يعني لازم يكون جواب ثقافي. يعني عندما تربيت في القرية في إنجلترا، كان الدين المسيحية يعني كما قلت من أبنية المجتمع، من الكنائس، من المدارس موجودة، ولكن بالثقافة القرية لا كان يتحدث الناس في الأخلاق أو السياسة أو يعني ماذا سنفعل غدا يعني في الحياة. ما كان يتحدث يعني عن هذه القرارات، يعني قرارات الحياة في إطار الدين، في إطار أي دين. وأنني منذ يعني 20-30 سنة لم أسكن يعني في إنجلترا. يعني الآن أنا أسكن في كاليفورنيا وأعمل في جامعة ستانفورد، والإيمان موجود، يعني الإيمان موجود، يعني الكنائس مملوءة يعني بعدة يعني أنواع الناس، كذلك المساجد يعني. وكما يعني كما قلت يعني لك إنني منذ هذا العام الأكاديمي كنت أعمل بلجنة لجنة تحاول أن تساعد وتدافع عن الطلاب وطاقم العمل المسلمين والعرب والشعب الفلسطيني بالجامعة. فمعظم يعني زملائي الذين أكون معهم يعني بشكل يومي مسلمين. الإسلام في سيليكون فالي ليس يعني ما في خوف عليه يعني أبدا. وكذلك يعني الدين بشكل عام بجامعة ستانفورد، يعني الدين موجود، الإيمان موجود الكثير. ومن خبرتي بفلسطين وغير يعني وهذا رأيي الشخصي، يعني
ليس لها أي إثبات في أي نوع من العلم. يعني إذا أنت مثلا شيوعي سوشياليست، فهذا يعني فيه الإلمان التام، يعني ليس موجود أي نوع من الدين، كله يعني غلط، يعني هذا يعني إيمان يعني بس إيمان بالعكس، ولكن إيمان يعني لأنه الشيوعيين والناس المهتمين يعني في هذه الفكرة وفكرة مهتمين به، يؤمنوا به، يعني يؤمنوا بعدم أنا أقول للناس الإلحاد هو أيضا إيمان بالغيب، والدين هو أيضا يعني مثلا الملحد هو يقول ليس ما وراء هنا أي إله، صح؟ كيف تقول؟ أنت تؤمن بالغيب، يعني ما رأيت هنا وكذلك المتدين هو يقول هناك إله هو خلق الكون.